أهلا وسهلا فيكم في سلسلة دروس تعلم اللغة الألمانية. أنا اسمي خالد بوزان. رح أعلمكم إن شاء الله اللغة الألمانية بطريقة حضارية بوسائل إيضاح حديثة. طبعا أنا هالكورس وعدكم إني أساويه لأنه ملاحظ إنه في كتير من الناس عم بتعاني بتعلم اللغة الألمانية. اللغة الألمانية هي ليست لغة كثيرة الانتشار في العالم. يعني بنعرف اللغة الإنجليزية هي أهم لغة في العالم حاليا. في لغات تانية أكثر انتشارا، الإسبانية أو الفرنسية، ولكن في دروس قليلة في تعليم اللغة الألمانية وخاصة في المحتوى الإنترنت أو اليوتيوب. طبعا أنا بناء على طلبات كتير من ناس وأصدقاء ومعارف، طلبوا مني كتير إنه أقدم سلسلة في تعليم اللغة الألمانية، وأنا وعدتكم بهذا الشيء وبنيت لكم إن شاء الله كورس تستفيدوا منه جميعا. الكورس هذا موجه لكل الناس الناطقين باللغة العربية اللي حابين يتعلموا اللغة الألمانية. الكورس أنا هذا بنيته بطريقة بحيث إنه كل شخص ناطق في اللغة العربية يقدر يتعلم ألماني بسرعة كبيرة وبطريقة عملية بدون تعقيدات. الدورة هاي اللي راح أقدم لكم إياها هي دورة تكميلية لأي كورس بتاخدوه في معاهد ألمانية، سواء في ألمانيا أو خارج ألمانيا في معاهد جوته، وليس درس أو سلسلة تغني عن التعلم في معاهد لغة طبعا متخصصة في تعليم اللغة الألمانية، وإنما هو دورة تكميلية. طبعا أنا هالكورس موجه لمين؟ موجه لكل إنسان حابب يتعلم اللغة العربية، سواء كان مبتدئ أو متقدم أو متوسط حتى في المستوى. يعني سواء شخص مبلش في اللغة الألمانية من البداية، أو حتى حابب يعني متعلم اللغة الألمانية وحابب يطور معلوماته، أو عنده امتحان عما قريب فحص البي اينس أو حتى فحص التسيت سفاي أو الكلاينة دويتش دبلوم أو القوسة دويتش دبلوم. هو مخصص لكل الناس. حعلمكم إن شاء الله اللغة الألمانية. طبعا أنا أجيد اللغة الألمانية والعربية عن خلفية أكاديمية طبعا. وهذا الشيء حيساعدني اني اشرح لكم الامور بطريقة ابسط واوضح لكل انسان عنده خلفية طبعا عن اللغة العربية ايضا. راح اقسم انا الكورس طبعا لعدة اقسام. القسم الاول هو راح يكون قسم القواعد اللي هو الاساس في اي لغة، في تعلم اي لغة. والقسم الثاني حيكون لتعلم المفردات، يعني ايام الاسبوع، الاشهر، الاعداد، الالوان وهكذا. كل انسان طبعا بيقدر يدخل على القسم او سلسلة الحلقات اللي بتهمه، اللي حابب هو يتعلمها. يعني في انسان مثلا حابب يدرس في الجامعة، فهو مضطر يتعلم اللغة الألمانية بشكل أكاديمي ويركز على القواعد أكثر. في إنسان حابب يتعلم مجرد إنه يحكي ألماني، يتعلم مفردات، يحفظ مفردات، أو حتى يطور معلومات قديمة عنده أو يتأكد منها أو يرجع يحدث معلوماته في اللغة الألمانية. طب أنا حابب ابلش مباشرة ما اطول عليكم. انا بنيت لكم الكورس بطريقة مثل ما لكم شايفين هون، دويتش كورس، دورة اللغة الألمانية. رح ننتقل للسلايد اللي بعده. الكورس مقسم لأربعة أقسام رئيسية. القسم الأول هو قسم القواعد، الجراماتيك اللي هي القواعد. والقسم الثاني هو الفورتشاتس اللي هي المفردات. والقسم الثالث هو قسم الübungen أو التمرينات. طبعا هون راح نطبق الأشياء اللي تعلمناها في الجراماتيك بشكل خاص والفورتشاتس بشكل عام، بعد ما نمشي بالقواعد بحلقتين، ثلاثة، أربعة، خمسة. يعني يكون عندكم المعلومات الأساسية في قواعد اللغة الألمانية. رح نبلش بتدريبات وتطبيقات عليها. هون عندنا قسم الامتحانات. يعني أنا كل فترة بس مشينا بالكورس مسافة منيحة، رح أحط لكم نماذج امتحانية، أسجل لكم حلقات طبعا على شكل مولتي تشويس فراغن، يعني إجابات متعددة. رح تختاروا واحدة منها. رح أقدم لكم كورس كامل طبعا وأعطيكم الإجابات طبعا، بحيث إنه تقدروا تختبروا نفسكم لما عندكم امتحان حابين تحضروا له. مثلا امتحان البي اينس هو امتحان كتير مهم في ألمانيا أو حتى خارج ألمانيا. إذا بندخل على قسم الجراماتيك مثلا، راح نلاقي إنه الجراماتيك مقسم لثلاث مستويات: الجرونشتوفة اللي هو المستوى الأساسي، والميتلشتوفة اللي هو المستوى المتوسط، والأوبرشتوفة اللي هو المستوى المتقدم. طبعا نحن راح نبلش أول شيء بالجرونشتوفة، ناخذ الأساسيات في قواعد اللغة الألمانية، وبعدين حننتقل للمستويات المتوسطة والعالية. كل إنسان طبعا بيقدر يدخل على القسم اللي بيناسبه. لما بيكون الكورس مكتمل راح أسجل حلقات ويتعلم منها. راح نبلش نحن بالأساسيات اللي هي الجرونشتوفة. الجرونشتوفة هلا هون مثل ما لكم ملاحظين عنا هون المواضيع اللي راح تيجي بالجرونشتوفة، وهون عنا عنوان كل حلقة أو كل موضوع، بحيث إنه كل إنسان يقدر يدخل على الحلقة أو الموضوع اللي بيهمه
يرجع يراجع معلوماته أو يتعلم من أول جديد. رح نبلش طبعا الكورس بأبسط شيء اللي هي نتعرف على أحرف اللغة الألمانية. ندخل على هالقسم. دي بوخشتابن يعني الأحرف. أحرف اللغة الألمانية رح نشوف هي 26 حرف، هي نفس أحرف اللغة اللاتينية المعروفة باللغة الإنجليزية. طيب نشوف لفظة باللغة الألمانية: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. طبعا هالأحرف اللغة الألمانية نحن بنعرفها هي أحرف اللغة اللاتينية 26 حرف الأساسيات. هون حاطط لكم أنا في اللغة الألمانية الطريقة التي تلفظ فيها ب مثلا ب، أو مثلا حرف الإبسلون اسمه إبسلون في اللغة الألمانية اللي هو حرف الواي باللغة الإنجليزية، أو حرف الفي. هات لكم طبعا طريقة اللفظ في اللغة الألمانية كتب لكم إياها بالأحرف الألمانية مشان تتعلموا تلفظوا الكلمات في اللغة الألمانية. مثلا هذا الحرف اسمه إكس. طيب نشوف إيش في خصوصيات في اللغة الألمانية. عندنا الأحرف الصوتية في اللغة الألمانية اللي هي دي فوكالر، اللي هي 5 أحرف: الآ والإي والإي والأو والأو. طبعا هي موجودة ضمن ال 26 حرف الأساسيات في اللغة الألمانية. شو في عنا في اللغة الألمانية كمان؟ في اللغة الألمانية عنا 3 أحرف تانية بنسميهم الأملاوتة. هن 3 من الأحرف الصوتية ولكن منقوطين بنقطتين، اللي هو حرف الآ بيصير A، وحرف الأو بيصير أو، وحرف الأو بيصير أو. طبعا بتجي لفظه بطريقة خاصة. لسه رح نشوف أمثلة عليها مشان نتعرف على طريقة اللفظ. وعندنا في اللغة الألمانية كمان حرف das Sonderzeichen يعني العلامة الخاصة اللي هو حرف الاس الحادة بنسميها، بيشبه حرف البي وليس حرف بي. هو طبعا بيكون هيك شوي ممطوط هون لما بنكتبه، هاي الخط بنطوله شوي لتحت تمييزا له عن حرف البي الأساسي. الاس الحادة هي عبارة عن دوبل اس، ولكن في الكلمات اللغة الألمانية أحيانا نكتبها اس حادة، أحيانا نكتبها دوبل اس اللي بنسميها أيضا الاس سيت. إذا بالألماني بنسمي هذا الحرف شافس اس يعني الاس الحادة. طيب بنشوف أمثلة هلا على هالكلمات أو الأحرف. بايشبيله أمثلة: عندنا مثلا der Apfel التفاحة، der Apfel في اللغة الألمانية. طبعا لاحقا حنتعلم أيضا أداة التعريف اللغة الألمانية، في هالحالة هي der للأبفل. الأبفل هو مذكر في اللغة الألمانية، كلمة أبفل. طيب هلا الجمع دي أبفل. لاحظوا أجا عنا حرف الأملاوت الآ أملاوت دي أبفل التفاح. أحرف الأملاوت طبعا بتجي حصرا إما في أول كلمة أو منتصف الكلمة، ولا تأتي في آخر الكلمة أبدا الأملاوت. طيب ننتقل للسلايد اللي بعده. بنشوف هلا مثال عن حرف الأو: das Öl الزيت، das Öl. ننتقل للمثال اللي بعده: der Frühling الربيع، der Frühling. طبعا بنلاحظ هون الأو أملاوت أجا في منتصف الكلمة. إذا الأحرف المنقوطة الأملاوت ممكن تجي في أول كلمة أو منتصف الكلمة. ننتقل لمثال عن الشافة اس: das scharfe S die Straße الشارع، die Straße. هاي الكلمة مهمة جدا في اللغة الألمانية. ليش؟ لأنه موجودة في عناوين اللغة الألمانية. الشتراسة تكتب بإس حادة، لاحظوا شكلها إس حادة. طبعا الإس الحادة قد تأتي في منتصف الكلمة أو في آخر الكلمة، ولا تأتي في أول الكلمة أبدا. يعني ما في كلمة في اللغة الألمانية تبدأ بشافس إس نهائيا. طيب معناتها نحن كيف حنفرق انه انت حنستعمل الشافس اس او الدبل اس؟ عنا الشافس اس تستعمل بعد الأحرف الصوتية الممطوطة في اللفظ. يعني هون عنا مثال شتراسة، لاحظوا انه عم بمط حرف الآ شتراسة. رح نشوف أمثلة: دي شتراسة يعني الشارع، der Gruß التحية، فايس أبيض اللون الأبيض يعني، außen يعني خارج. لاحظوا انه عندنا هون قبل كل شافس اس حرف صوتي وممطوط، ممطوط في اللفظ.
لما بيكون ممطوط في اللفظ بنستعمل الشافس اس اللي هي عبارة عن دوبل اس طبعا أيضا. طيب إمتى بنستعمل الدوبل اس؟ الدوبل اس تستعمل بعد الأحرف الصوتية القصيرة في اللفظ، يعني هذا الحرف الصوتي لما بيجي لفظه قصير نستعمل دوبل اس. مثال أمثلة عن كلمات فيها دوبل اس: der فلوس، لاحظوا إنه أجت مقطوعة. der فلوس أنا ما مطيت لفظ حرف الأو اللي هو حرف صوتي الفوكالة. das Essen الطعام، das Essen. لاحظوا إنه الحرف الصوتي بنعدي عليه تعداية خفيفة ما بنمطه في اللفظ، في هالحالة بنستعمل دوبل اس وليس الشافس اس. هلا قواعد عامة بتساعدكم في اللغة الألمانية، أساسيات في اللغة الألمانية. معظم الكلمات في اللغة الألمانية تكتب كما تلفظ وتلفظ كما هي مكتوبة. يعني اللغة الألمانية هي لغة سهلة جدا من هالناحية بعكس اللغة الإنجليزية. معظم الكلمات في اللغة الألمانية بتلفظوها مثل ما هي مكتوبة تماما، يعني بتهجوا الأحرف بتلاحظوا إنه أنتوا عم تلفظوا الكلمة صح وعم تقروها صح، والعكس صحيح. الكلمة مثل ما بتسمعوها تكتب كمان هيك، معظم الكلمات طبعا. هلا جميع كلمات اللغة الألمانية تكتب في بداية الجملة أو بعد النقطة بحرف كبير. يعني إمتى نكتب نحن الكلمة بحرف كبير أو حرف صغير؟ إذا في بداية الجملة دائما وبعد نقطة. طبعا بعد نقطة بتبدأ جملة جديدة، وبالتالي نكتب دائما الكلمة بحرف كبير سواء كانت اسم أو فعل أو حرف أو أداة تعريف أو أي شيء آخر أو ضمير. دائما في أول الجملة بنكتب الكلمة بحرف كبير. وفيما عدا ذلك أن جميع الأسماء طبعا وليس الأفعال أو الأحرف تكتب دائما بحرف كبير سواء في أول جملة أو آخرها أو منتصفها. إذا الكلمات الأسماء دائما تكتب بحرف كبير سواء أجى موقع في الجملة في أول الجملة أو منتصف الجملة أو في آخر الجملة. عندنا أسماء الأشخاص تكتب دائما بحرف كبير أيا كان موقعها في الجملة. يعني أسماء سميرة، أحمد، هانس، يورغن، ماتياس، مارسيل. أي اسم في اللغة الألمانية يكتب دائما بحرف كبير سواء أجى في أول كلمة أو منتصف الكلمة أو في آخر الكلمة. بنشوف أمثلة. عندنا هون جملة: Das Bild hängt an der Wand. الصورة معلقة على الحائط. هلا das Bild يعني الصورة. das Bild هي أداة التعريف، رح نشوفها لاحقا بدرس أدوات تعريف الكلمات أو الأسماء. طالما الكلمة هون بلشت في أول الجملة فرح نكتبها بحرف كبير، إذا أداة التعريف كتبناها بحرف كبير. هلا عنا das Bild، كلمة Bild هي اسم في اللغة الألمانية، وبالتالي نحن إيش قلنا جميع الأسماء تكتب دائما بحرف كبير سواء في أول الكلمة أول الجملة أو آخرها أو منتصفها. هون أجت في منتصف الجملة وبالتالي كتبناها بحرف كبير دائما. هون عنا كلمة فانت الحائط. الحائط دائما اسم وبالتالي يكتب بحرف كبير وأجا موقع الكلمة في آخر الجملة. هون لاحظوا معي إنه أداة التعريف كتبناها بحرف صغير. ليش؟ لأنه لم تأتي في أول الجملة، هو بس في أول الجملة بنستعمل دائما الحرف الكبير. بنشوف مثال تاني: هانس ist heute krank. هانس اسم في اللغة الألمانية. هانس مريض اليوم. هانس ist هذا فعل الكون، راح نشوفه لاحقا كمان تصريف أفعال الكون verb sein. heute اليوم، krank heute krank مريض. لاحظوا إنه هذا اسم في اللغة الألمانية وبالتالي نكتبه دائما بحرف كبير وباقي الكلمات تكتب بحرف صغير. طبعا هيك نكون وصلنا لنهاية حلقة اليوم. بتمنى أنه تكونوا استفدتوا من هالكورس، وإن شاء الله رح أسجل لكم الحلقات القادمة. وبتمنى منكم أنه اللغة الألمانية صدقوني هي لغة سهلة بس بدها متابعة، وأنا رح أشرح لكم اللغة الألمانية بشكل مبسط ووسائل إيضاح حديثة بحيث أنكم تقدروا تتعلموا اللغة الألمانية بسرعة بغض النظر عن اختصاصاتكم أو اهتماماتكم. كل إنسان حسب اهتمامه رح يلاقي شيء يفيده بهالكورس إن شاء الله. إلى اللقاء وفي حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.